القصة ديالي بدات واحد النهار كنت كنقلب على الاشكال الجديدة في دوك قوالب الشوكولاته، دوك les moules الصغيورين اللي كيديروا فيهم الشوكولات وكيقادوا فيهم ديك الحلوة اللي كطيب بلا فرن. كانت هذيك هي المهنة ديالي اولا المشاريع باش عايشه، هو اللي كندير ومشي ليا مسخر فيه سيدي ربي، وكنبيع وكنشري الشوكولات وكندير البكيات ودوك البوكسات وكنبيعهم في الفيسبوك وفي الانستغرام. كنت كنقرا في الجامعة وضوى لي ربي البصيرة ودرت هذاك المشروع. ايوا كنبيع وخدامه على راسي ومعاونه دارنا ووالديا وقرايتي وهزه راسي الى حد ما، واخا هداكشي كانت فيه شوية ديال التماره. وقال لي راسي نوض نقلب على اشكال جداد ديال دوك القوالب فاش كندير الشوكولات. اش هذا ما هذا، راه حلت واحد المكازه جديدة عندهم مال الدواطاب ديال لوازم الحلويات. حنا كنا ساكنين في واحد المدينة صغيرة، ما كاينش le choix بزاف، ما كاين ما يدار بزاف حتى لديك الدرجة. داكشي قلت لكم واخا هكاك، واخا انا خدامه مزيان، ولكن ماشي دوك الارباح الخيالية، حيت اصلا الناس ما مولفينش كيشرو الشوكولات، ما كاينش القدرة الشرائية بزاف، مدينة صغيرة. صافي جا هذاك السيد حل هذيك المكازه في هذوك اللوازم الحلويات وداك الشيء، المقالي، البلاطوات، لاطه الفران، la pâte à sucre، داك التخربيق كامل ديال فاش كيصايبوا الحلويات حل عندنا وجاب داكشي اللي ما عمرنا شفناه. صافي بقيت كنقول اليوم غدا نمشي، اليوم غدا نمشي، اليوم غدا نمشي، ما ساليتش مع الخدمة ومع القراية. ومشيت واحد النهار كان الجمعة، اليوم المبارك، 2:30، كنت تما ندور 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 كي الهبيله. المكازه ساده، ماشي كاع ساده، غير حاطه جوج عصاوات قدامها وما كاينش. اللي سولتو يقول لي ملي مشى لصلاة الجمعة ما جاش، يمكن مشى ياكل الكسكسو. ايوا ندور في ديك التيقيق، ندور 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 حتى تقرملت. صافي وقلت غادي نبدا واقفة حدا المكازه حتى وكان يسالي ويجي. كاين واحد المحل حداه وسولته، قلت لي عافاك سيدي مول هاد المكازه ديال اللوازم، واش نهار الجمعة كيبقى كاع حتى الليل عادي يجي ولا ما غيجيش ولا كيفاش؟ قال لي لا لا غادي يجي، راه داير غير العصا ما سادش المحل، غير تسنايه. وانا نجلس فوق واحد الحجرة تما واحد نص بريكه، وهو يجيب لي مسكين هذاك الراجل الكرسي، قال لي هاكي ريحي ريحي جلسي. جلست على هذاك الكرسي كنتسناه فوقاش يجي. ايوا جالسة جالسة جالسة، جميع الافكار داروا في راسي، وكنفكر في حياتي اش كندير فيها، الماضي المؤلم، المستقبل. كنتخيل راسي سيدة أعمال وغيكون عندي أكبر متجر ديال الشوكولاتة في المغرب، ويكونوا عندي الفروع في برا. وبقيت سارحة حتى سمعت التقرقيب. ايوا جا لابس الفوقية وداير واحد الزربيه ديال الصلاة تحت باطو والصنيديله، وهو طويل وعريض وبيوض وعنده ال moustache، تقولي ليه كمال الباشا ويقول لك نعم. هذيك النوعية ديال الرجالة من الثلاثينات غادي حتى للربعينات كاع الا كثر. صافي دخل وهو يحيد دوك جوج عصايات اللي داير قدام الباب ودخل، وانا نتبعو من اللور. قلت ليه ايوا يا مول الحانوت انشرتيني هنا كيزرع كاع هادي صلا الجمعة راه سالات وكملت، المغرب اللي قرب، نهار السبت اللي قرب يدخل. قال لي والله اختي لا غير الوقت، صليت الجمعة ومشيت تلاقيت مع شي دراري صحابي دايرين ناكلو الكسكسو مجموعين. ايوا كليت الكسكسو وبقيت قولها وضحك عليها قولها وضحك عليها حتى هبط داك الكسكسو، شربنا قهيوه وجيت. ايوا واش غديري اختي؟ والله ما مشيت للدار، هانتي مازال بفوقيتي، مازال هاد الزربيه تحت باطي. قلت لي واخا خويا ما كاين باس، الله يتقبل العبادات والافعال الصالحة. قال لي اللهم امين. وبقيت كنشوف فيه، كنشوف الوجه منور والمسام مسدودين والبشره صافية كي الرخامه تبارك الله، وجهه ما فيه حتى حاجة الا داك الميسطيج. انا وجهي كنخسر عليه دم جوفي ديال ال skin care، ها البومادات، ها المقشرات، ها الغسولات، ها les soins، ومتقب بحال الغربال، كل جهة فيها لون بحال كنتحشش فيها جميع الشوائب والثقوب السوداء والاسوداد والتصبغات والتحمرات والتزرقات والكلف. مازال ما تزوجت، ما ولدت، ما حملت، ما رضعت وجهي ولا هكا، مازال ما مديتش حتى يدي الحنة تبارك الله، اللهم لا حسد. ايوا صافي ولا نقول ليه لاباس عليك كي داير بخير؟ قال لي لاباس الحمد لله. وجمعنا ديك الجمعة العادية ديال جيتي تقداي عند شي واحد كيبيع داكشي اللي عنده علاقة بالعيالات، كالخياط، كمول الحوايج، كمول الماعن، كمول لوازم الحلويات. قلت ليه عافاك بغيت شي قوالب. ديال الشوكولات. انا كندير الشوكولات ودوك الحلويات البارده اللي ما كيطيبوش، بغيت شي حاجة جديده. ايوا هو يجبد لي هذاك الشيء وتصدم، اش هاد الابداع، ناري خدمتي غادي تزدهر. ها اللي على شكل قلب، ها نجيمه، ها الخميسه، ها الهلال، ها الدويويرات، ها النويويرات، ها القلوبه، ها المربعات، ها الخميسه، ها الاشكال، ها الكرداسه، الاشكال والانواع، ما لذ وطاب. قلت ليه هاد الشيء رائع بزاف، عندك هاد الشيء غزال. ويلي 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 كي غيجيني هاد الشيء في الخدمه. انا مولفه عندي واحد القالب فيه غير المربعات فقط، من نهار عقلت على راسي وانا كنصايب لهم الشوكولات مربع، الا كثرت نزوقو بالورد ولا داكشي اللي كيبري ولا الورق الذهب ولا شي حاجة. صافي قلت ليه بشحال هادي؟ قال لي 300 ريال الوحدة، واختاريت 4 د الاشكال، 120 درهم على عيني العدو. صافي بقى مجمع معايا، قال لي واش كديري الحلويات واش كذا؟ قلت له هي راه كندير انا الحلويات والشوكولاته وكنبيع غير في المدينة وداك الشيء غير هنا حدايا وصافي. قال لي الا خصاتك اي حاجة جي عندي، راه عندي كلشي، هانتي دوري عينيك في المحل. قلت ليه ضروري نجي نبقى نتقدى عندك الشوكولات ونتقدى عندك كلشي. قال لي حتى انت جيبي لي ال carte visite ديالك ولصقها لك في الجاج. قلت ليه الله يرحم والديك، وعطاني نيت هو ال carte visite وشديتها. والمحل تبارك الله كان كبير، الطول العرض المساحة كلشي هو هذاك اللي تشهيتي ولا طاح ليك على البال غتلقيه في هذاك المحل. داكشي ديال عيد الميلاد، المقالي، اللاطات، ال papier، la pâte à sucre، جميع الالوان، ال brillant اللي طاح لك في البال. صافي هزيت داكشي درتو في الميكا، رد عليا الصرف، خرجت مع الطريق، درت هذيك ال carte visite في البسطام وانا نزيد ماشية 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 مع هذيك الطريق راجعه لدارنا، زدك هذاك هذاك زدك هذاك هذاك، ما بغاتش تسالي هذيك الطريق في هذيك العشية، في هذيك الحرارة المفرطة وهذيك التقيقت اللي نزلت حتى الارض. الشمس بقى لها واحد شوية وتبوسني. غادية في ديك الطريق كنحس براسي بحال غادية في شي فران عملاق تعمريني بالروز ونطيب. صافي لحقت للدار ودخلت ولقيت الجوقه من برا ديال الباب، قال ما قال قال ما قال بالشهد والغوات والدراري الصغار، وانا راسي مفروع، بغيت غير نوصل ونشرب كاس ديال اتاي ونعس ونقلع حوايجي ونكب عليا السطل ديال الماء بارد. اكره حاجة هي تدخلي لداركم عيانه وتلقاي الضياف. وانا نلقى عمتي وبنتها وولاد بنتها وشي دراري صغار ما عرفت منين جاو، والجوقه والتقرقيب واتاي فيه 88 درجه الحرارة والصهد، وكياكلوا المسمن سخون والكيكه طالع منها البخار والضربه تفرقع. داك الصاله فاش جالسين عادت كي الحمام، غير دير الصابون البلدي وحكي. الدار هادي ولا تافضنا يا ربي السلامة. سلمت على عمتي بلوجه وسلمت على بنت عمتي بلوجه، انا دايرة l'écran وهي دايرة l'écran، والعرق وداكشي تيتلصق بحال الا دايرين الوجه هنا. وبست الدراري وقالوا لي جلسي، قلت لهم ما قديتش نجلس، انا ما قديتش نجلس معاكم، ما تقولوش لي لا قلة الصواب لا والو، بلاتو نحيد جلابيتي ونقلع حوايجي ونكب عليا الماء وهاني معاكم. مشيت لبيتي قصدت الماريو نهز ديك البيجامه ديال مراكش، القندوره ديال 600 ريال دوا الصهد، ما يمكنش انا نلبس شي حاجة من غيرها فصل الصيف، حتى حاجة ما نقدر نلبسها من غيرها، لهلا يخطيها علينا. ولقيت الدراري الصغار ولاد بنت عمتي في بيتي، شتتو الكتوبه، شتتو المواعن، شتتو الحوايج، شتتو، حيت انا داك البيت عندي دايرين فيه الماريو، دايرين فيه دوك المواعن، دايرين فيه بيت الخزين، دايرين فيه كاع اللي ما لقى شي حاجة فين يحطها كيحطها عندي تما، ساكنة فيه كي المكازه. ولاد بنت عمتي جابوهم من البحر قال لك البارح، ولاو قهويين كي حبيبات القهوة. صافي هزيت هذيك القندوره وخرجتهم من البيت وسديتو ومشيت للدوش، او بالاحرى الطواليت اللي منها دوش، منها طواليت، منها بيت لوضو، منها بيت الصابون، منها كلشي. انا بغيت غير نكب عليا الماء البارد باش تطفى هذيك الحرارة اللي شدتني وهذيك الحروقيه. حيدت حوايجي، ما كاينه حتى رشاشه باش تعيشي الدور، ديري زعما رشاشه وتوقفي تحت منها وتلقي الشعر وتلقي عليك الماء وتعيشي الادوار، ما كايناش، كاين غير الروبيني والسطل والطاسه، واحد السطل pistache والطاسه بيستاجيه والكرسي pistache. اما هذاك السطل بكثرة ما هو قديم طالع معاه واحد اللون شهوبيه، تقولي كنخلطوا فيه الجير ولا القبص. اما واحد الكرسي عاقل على جد النمل، وهذيك الطاسه من نهار تزاديت وهي كتغسل لي امي بها من ايامات المدرسة، ملي كانت كتديني الحمام دايرة الحنة لشعري وتغسل ليا، وحنا نفس الطاسه اللي عندنا. ما كاين لا gel douche فيه ريحه الورد، لا مقشر، لا ملمع، لا مسقق، ما كاين حتى حاجة. ربع صابونه ديال الطاوس دايب منها النص، يغسلوا بها وجاههم، يغسلوا بها رجليهم، يستنجوا بها، يغسلوا بها الملابس الداخلية، يحكوا بها الحيوط، كلشي كيدار بهذيك الصابونه. واحد ال sachet ديال التيد داك الحمر، shampoing كادوم ديال البيض طول مني، انا جالسة على الكرسي وهو واقف حدايا طول مني كي شي راجل كيشوف فيا، حشمت كاع منه. وجفاف وسطيله ديال اللوضو كحلة وبالطوزه، هاد الشيء اللي محطوط عندنا في هذاك الحمام الاسطوري. ما نحلف على واحد gel douche عندي ديال التفاح مخبيه في بيتي. واحد النهار تلقيت الريحة مدقدقه، اش هذا ما هذا؟ قالت لك امي سيقت به عطا ريحه التفاح، بحال الا سيقتي ببومس، وانا نهزو خبيتو عندي. صافي هي هذيك، عمرت داك السطل بالماء، كبيت عليا داك الماء وانا سخونة، العافية شاعله فيا، وداك الماء بارد بحال الا خويتي الماء على الجمر. قال داكشي كش وانا نقشعر. ايوا صافي بقيت كنكب عليا داك الماء على راسي وعلى وجهي وعلى الجسم ديالي حتى بردو عظامي مزيان، ومسحت نتوما مالين الخير، ولبست عليا ديك البيجامه القندوره ديال مراكش. وتحية للناس ديال مراكش فين ما كانوا. صافي وحليت الباب ونزلت، عندنا طواليت لها واحد العتبة فيها 2 مترو، خاصك تنقزي عاد توصلي للارض. جده مسكينه ملي كتجي عندنا كنديروا لها الكرسي عاد طلع، ما يمكنش تطلع ليها حتى لديك العتبة. انا با ملي كان كيبني الدار ما فهمتوش شنو قصد من دار ليها هذيك العتبة كلها. صافي الدار بطرطق بالصداع والصهد، والدراري الصغار، وعمتي الا بدات كدوي ما كتسكتش، وبنتها اكثر منها، وجبدوا النميمة، وبنت عمتي كتهضر على ناسها وراجلها، وعمتي كتهضر على هذاك، وقال ما قال، قال ما قال، والدراري الصغار صافي انا بغيت نتسطى. جلست معاهم مازال ما حطيتش مسعوده للسداري، نشف شعري ونشفت يا ربي السلامة بكثرة الصهد. انشفت، خوات لي امي واحد الكاس ديال اتاي في 92 درجه سيلسيوس. ايوا بقينا مجمعين، كي دايرين لاباس عليكم، كي دايرة بنتي مع القراية، كي دايرة مع المشاريع ديال الشوكولات. قلت لها انتي تشوفي اخ عمتي، احنا خدامات الشوكولات في هذا الصيف ما بلان ما والو، كنديرو في الثلاجة، كنخرجوا نديرو الباكيات باش نعطيه للناس كيدوب. انا كذا الله يسهل عليا ندير شي محل والتليليجات وكذا وكذا. صافي هما يخرجوا من رونتهم وقالوا لي ها علاش جينا، راه غادي نمشي نخطب الجواد. جواد هو ولد عمتي، وقالت لك غيمشيو يخطبوا ليه وغيديو الشوكولاط من عندي. قالت لي عمتي حلفت لهم بالله الاحد ايما ندي شي شوكولاط من شي بلاصة حتى ندي ديال بنت خويا زعما. انا قلت لها واخا عمتي الله يكمل لك الرجا وشكرا بزاف ولا لا يخطك عليا. صافي هي هذيك، قلت لهم فوقاش بغيتو؟ قال لك من هنا للسيمانه الجاية ان شاء الله. اليوم الجمعة، الجمعة الجاية قولي السبت حنا غنمشيو توجدي لينا الشوكولاط داكشي المزيان اللي كتصايبي يكون ديال الخطوبة، بغينا نمشيو عند الناس ندخلو بالشوكولاط والورد، ما ندخلوش هكاك. ما بغيناش بنتي نتحشمو. وولدي قال لك ما بغاش يدي داكشي بلدي، باغي هو لالا الورد والشوكولاط ويدي شي حليوه. قلت لها لا عاش ولا كان عمتي ادخلوا مبهدلين ولا ولد عمتي يتحشم، انا نصايب لك ما جاد وما برد وحاله ولد وطاب ديال الشوكولاط. صافي هي هذيك، قالت لي ديري حسابك وحسبي لينا وحنا راه غنخلصك وكذا وكذا. قلت لها عمتي والله ما تخلصيني، لا واه والله حتى نخلصك، لا واه والله ما تخلصيني. وهي تحلف، وحنا العيالات كنهضروا بربعه في خطره وكنفهموا كلنا اش كنقولوا، وكنعرفوا كلنا وكنفكروا وكنستوعبوا وكناكلوا وكنناقشوا وكنهضروا مع الدراري وكنتفرجوا في التلفازه وعارفين المسلسل اش فيه وكل شيء. سبحان الخالق اللي عطانا هاد القدرة. داك الغوات والجماعة وتفاهمنا على كل شيء. عمتي تحلف وتعطي لقلبها، ما ديري ليا شوكولاط، ما ديري ليا شباكيه، الا ما خلصتك ما قديت على تماره وعلى العرق في هاد الصهد ديالك. وبنتها حتى هي والله لا درتيه والله حتى نخلصوك، واش نتيا صحابك خدامه فابور، واش كذا واش كذا. قلت لهم صافي نبينا عليه السلام. صافي هي هذيك، انا بغيت نصايب لعمتي احسن ما كاين زعما في الشوكولاط، ولقاتني نيت عندها الزهر، يلاه جبت القوالب عند الراجل. وبديت كنوجد وكن préparer وكنقلب في جوجل على الاشكال الجداد باش نصايبهم ليها بهذوك القوالب اللي شريت. ايوا هي هذيك مشات عمتي وداز هذاك النهار ديال الحرارة المفرطه، وبقيت انا كل مرة كتخصني شي حاجة كنمشي عند داك السيد اللي حل مكازه جديده، وانا ندير قرب على ديك ال carte visite وجاني الفضول، قلت انا نشوف كاع سميت هاد السيد ولا سميت المحل، وانا نلقى بعزيز بوحفيظ. بعزيز بوحفيظ، واش هذه السمية ولا الكنيه؟ فينا هي دابا السمية وفينا هي الكنيه؟ واش كنيتو بجوج هادو ولا غير سميت المحل ولا شي جدو ولا اش هاد الشيء؟ بقيت كنفكر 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 وخليتها في يد الله. صافي وليت وقت ما خاصني شي حاجة كنمشي عنده، حيت هو مختص في الحلويات، كيجيب داك الشيء جديد، الشوكولات جديد، الانواع والاشكال، ها ال chocolat riche، ها ال chocolat au lait، ها كاع اللي بغيتي ولا au lait ولا شنو سميتو. وليت هو المزود الرسمي ديالي، دائما غادي عنده، ولات علاقتي به زوينة وكيعرفني وكيقول لي فلانه، نكون نقول ليه السي بعزيز السي بوحفيظ، ما عرفت انا السمية. حتى لواحد النهار وانا نقول ليه ربي لما قول لي شنو سميتك، واش بعزيز ولا بحفيظ ولا بوحفيظ ولا اش هادشي، الله يرحم والديك. قال لي ها ها ها، انا راه كنيتي بوحفيظ وسميتي محمد، اما هذيك بعزيز راه سميت الوالد ديالي هو مول المحل. قلت ليه متشرفين. ايوا انا راه تلفات بيا الدعوه، ما عرفت اخويا سميتك من كنيتك. قال لي محمد، خرجها من فمو بحال الا قالها لك كمال الباشا في شي live ولا شي حاجه، ما يمكنش كيفاش كيشبه ليه. صافي هي هذيك ولينا كنهضروا، كيبقى يضحك معايا ويسولني اش كديري، كنقرا وهذا الشيء غير معاونة به راسي وكذا وكذا. وحقا تحقيقا ملي عطيتو ال carte visite ولاو كيجيو عندي ال clients كثر، كيقول راه جينا راه بغينا الشكلاط راه هذا راه هذا. ومني وليت انا كنصايب داك الشيء مزوق بالصقلي والمداني، ولا والناس عجبهم الحال وكيقولوا لي بغينا هذاك تاع القلوبه، بغيت ندير كذا، بغيت عيد الميلاد، الحفلة الراجري وهكذا. دازت هذيك السيمانة صايبت الشوكولاط لعمتي، جات داتو ما خصها غير تهزني في ظهرها وتحزمني وتدور بيا. اش هاد الشي درتي ليا زوين، سير بنت خويا الله يعطيك، شبهتي لعمتك تبارك الله، حيت دائما عمتك الا طفرتيه راه شبهتي ليها، الا درتي شي كارثة راه شبهتي لامك. واش هاد الشي حمرتي ليا وجهي، الله يحمر لك وجهك، ابشي تزويجه ولا شي راجل ولا شي مشروع، تبارك الله عليك. ويك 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 ويك. هذيك عمتي ما سكتتش، شكرتني وانا عاد ما زيد تحلو ليا التقابي، تحل فمي وتحلو عيني وتحلو خنافري وتحلو كاع التقابي، خرجوا عيني تحت تحطوا فوق حنوكي بالفرحه والفخر. صافي هي هذيك دازت هذيك السيمانة، مشى ولد عمي للخطبة، داز داكشي بخير وعلى خير، نتوما مالين الخير. امشيت انا واحد المرة عند هذاك كالعادة عند السي محمد بحفيظ. صافي تقديت كالعادة، هو يقول لي بالي ماشي هو هذاك، يمشي لهنا ويجي لهي ويحك راسو ويحمر ويخضر ويصفر ويطلق الموسيقى ويبدل الموسيقى اللي داير في التلفازه. الرجالة الا كانت شي حاجة كدور في راسهم ما كيعرفوش يخبيوها، اما حنا واخا تاكلي عليه التراب وتاكلي عليه الصنادل المخزين ديال الميكا غيشوفك ما يعرفك ما يحس بيك. هما لا، ابسط حاجة يكون غير معجب بيك ما غاديش يقد يخبيها. صافي انا كنقول هذا ما عرفت مالو، يا ربي يخرج من رونتو ويقول داكشي اللي عنده. وهو يقول لي والله الا بغيت نقول لك واحد الهضرة. قلت ليه واحد الهضرة؟ اش من هضره ا محمد؟ قال لي بغيت نقول لك واحد الهضرة وصافي، وقيله ماشي الوقت المناسب ديالها هذا. قلت له غير قول لي انا خلعتيني، وانا فعلا تخلعت، ما حملت انا وعدويا ونبويا اللي يقول لي بغيت نقول لك واحد الهضرة ولا عيط ليا بسميتي فلانه، كنتخلع كنقول صافي شي فضيحة هذه ولا شي تصويره قديمة كنشطح مع صحاباتي وتحطت في يوتيوب ولا شي حاجة الله اعلم. بقيت نطلب ونرغب كنقول ليه واه محمد عافاك الا ما قول لي شنو كاين راه خلعتيني. قال لي والله ما كاينه شي حاجة خايبة وحق الله، غير ما بغيتش نقولها لك هكا في وجهك، سيري سيري حتى نهضروا في التليفون. قلت له التليفون؟ نسيت انا بلي انا عندي carte visite ديالته وهو عنده carte visite ديالتي اللي فيها النمرة ديالي عادي زعما الخدمة. صافي وانا نخرج من داك المحل وهزيت داكشي اللي تقديته مشيت للدار كالعادة. كنتسنى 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 عيط ليا، انا بغيت ندير الثقاله ما بغيتش نصيفط ليه انا ونقول ليه محمد شنو قصدتي وشنو بغيتي تقول ليا، الى حد ما راه عارفه انا شنو في راسو، ولكن ما بغيتش نزرب. صافي حتى ديك 9 ديال الليل متكيه في داك البيت ديالي ديال الجوطيه. فيه غير واحد السداري ودايره فيه انا واحد لوسيده وداكشي فين كنعس، وما تبقى فيه الدبوش، جوج تلافز مهرسين، واحد الماريو، الماعن، داكشي ديال المناسبات الا جا عندنا الضياف، جوج زرابي واقفين حدايا. مهم على الاقل كيتسمى بعدا بيتي كنحس فيه بالخصوصيه. ما عليناش، ديك 9، 9:30 بحال هكا كيجيني message، الوقت فين كيسد هو المحل وكيمشي في حاله. كنلقاه هو باين مع طلع لي انا ال message في واتساب، كاينه ديك التصويره مكتوبة فيها لوازم حلويات بوحفيظ، يعني هو، ويقول لي السلام وداير الورده ديك الدخلانيت زعما المهيبه. قلت له عليكم السلام، واش محمد؟ قال لي اه محمد. قلت ليه هو اش طرا وجرا حتى صيفط لي message؟ انا بغيتو غير يقول لي شنو كاين، راسي ضرني، راسي بيقول باق وينفجر. قلت ليه شنو كاين، كنتي باغي تقول لي شي حاجة محمد كذا كذا؟ قال لي هذا هو الوقت المناسب فاش نقولها لك في واتساب، واش نقدر نعيط لك؟ قلت ليه دابا انا في الدار ما نقدرش، وما نقدرش نخرج، حتى الا طلعت للسطح غادي تجي معيقه وباينه. صيفط لي audio. مني قلت ليه صيفط لي audio، هو كتبان لي ديك البلاصة ديال الواتساب تسجيل وتحبس، تسجيل وتحبس، بحال كتبغي تصيفطي audio وتنعلي الشيطان، وتبغي تصيفطي audio وتنعلي الشيطان. شي نص ساعة وهو يسجل ويحبس، يسجل ويحبس. كنقول هذا اش بغى يقول، وهو يتطلق داك ال audio وطلع audio فيه دقيقة ونص، وطلقتو كنسمعو، درتو في ودني وكنسمع. حفيظه، عرفتي ال audio ملي كتلقيه وتسمعي فلانه، عارفه شي هضره جاية عميقه. صافي هو يقول لي حفيظة بغيت نقول لك شي هضره وهاد الهضرة ما عرفت كي غادي تجيك، والمهم وكيدير ديك انا كنقول يا ربي يهضر. ناري ملي كنت كنقرا مع صحاباتي في ال lycée وكنشطح عند ال sport، غتكون شي وحده صورتني وحطتني في يوتيوب ولقاني، ناري تشوهت واقيلا شي حاجة، ناري كذا، ناري شي واحد صورني في الحمام، ناري هادي. انا كاع الافكار داروا ليا في راسي. حنا كاملين ملي كتسمعي شي حد كيقول لك بغيت نقول لك شي حاجة، كتقولي انا تشوهت في شي بلاصة، واخا عارفه راسك ما عمركي ما درتي شي حاجة. قال لي في الحقيقة حتى قرب يسالي ال audio، كتعجبيني وبدراعك ومرا ديال الزمان، وانا باقي دري ديال راسي وما بغيتكش لا مصاحبه لا والو، وبغيتك الحلال حفيظة. الا عجبتك هاد الهضرة تبارك الرحمن، ما عجباتك سمحي لي ودا حفيظة. سالا ال audio، واني ماشي سالا وتقطع، سالا وكتسمع ديك التنهيده عاد سالا ال audio. قلت له.